صدقة الفطر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل أخرجت صدقة الفطر؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم، أخرجتها. لمن أعطيت صدقة الفطر؟ أعطيتها لفقير من أهل حينا. كم أعطيت من صدقة الفطر؟ أعطيت صاعا من الطعام عن كل شخص. هل أعطيتها بحساب معين؟ نعم، حسبتها عن أهل بيتي كلهم. متى أخرجت صدقة الفطر؟ أخرجتها قبل العيد بيوم واحد. هل يجوز إخراجها قبل ذلك بكثير؟ الأفضل أن تخرج قبل العيد بيوم أو يومين، ولا ينبغي تقديمها قبل ذلك بكثير.